السلام عليكم ورحمة الله، سعد مساكن سامعين صبايا. هلا أنا واقفة على الشباك وما بعرف، الله يستر، طبعا ما تجيني شي قذيفة أو ما يجيني شي مقذوف، فالله يستر. من امبارح الساعة 1 الظهر مش هديانة عنا، سامعين يعني بالأربجي وبالقذايف وبالقصف وبالهاون وبالقنابل وبالروسيات، ما هديانين أبدا، سامعين. الله يلطف فينا يا رب، ويلطف بجميع العباد، ويهدي البال ويصلح الحال. عن جد عنا الوضع خربان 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 خربان. فدعواتكم يا صبايا. شوفوا شوفوا، تعالوا بنورجيكم. شايفين الدخان اللي هون؟ شايفين الدخان هذا؟ هون اسمه حي المقوس، حي المقوس. شايفين هذا هو الدخان حدينا. فلما عم تجي القذيفة أو الجسم عم تجي هيك لعنا، يعني لهون هيك، فالله يستر، ريحة السما كلياتها دخان وبارود، فالله يلطف يا رب العالمين. يعني سامعين سامعين، والله أنا حتى واقفة بالشباك وخايفة. تمام، يا رب تفرجها علينا وعلى جميع العباد، يا رب تنصرنا على من عادانا. اللهم فرج همنا يا رب العالمين، وفرج هم المهمومين. اللهم يا رب يا رب اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين يا رب العالمين يا الله. دعواتكم صبايا، دعواتكم صبايا، دعواتكم. الله ينجينا، الله ينجينا يا رب، الله ينجينا يا رب. الله ينصرنا والله يعين والله يصبر وينصر أهل غزة. إذا نحن يومين وهيك عن جد صراحة جنينا. يعني إذا بالكم أنا حاطة الفراش بالممر بالشقة لحتى نقعد أنا وزوجي وابني. يعني ليش؟ لأنه خايفين من الشبابيك، يعني خايفين من الشبابيك وخايفين إنه نفتح برندة أو شباك أو شيء، فالله يستر. شايفين؟ الله يستر يا رب العالمين يا الله. هي المنطقة، يعني ورا البنايات هدول هي المنطقة، يعني حدينا، يعني إنه جنبنا يعني. تمام، فالله يلطف يا رب العالمين يا الله. دعواتكم صبايا، دعواتكم صبايا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بحياة الله اللي بعيش بهيك وضع بهيك مكان، منين له نفس يصور؟ منين له نفس إنه سامعين؟ منين له نفس يعمل أي شيء؟ الله يفرجها يا رب، الله يفرجها يا رب.